خرج في إحدى قنوات الشيعة سيد كبير معروف عندهم اسمه محمد رضا الشيرازي، يقول حينما تدخل على قبر الإمام الرضا في إيران عندهم، وهذا المعمم يقول حينما تدخل على قبر الإمام الرضا فأنت تدخل على إمام بيده الكون، وإذا أراد أن يكون للشيء كن فيكون، فاطلب كل شيء من عند الإمام، إمام إله. أعوذ بالله، استطاعوا أن يعلقوا قلوب عوام الشيعة بآل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. بهذه النظرة يعني أنت دا تدخل على إمام بيده الكون وبيده كل شيء، وإذا قال للشيء كن يكون، وإذا قال للشيء كن يكون. المشكلة أنه يقول هذا الإمام اللي هو الميت في قبره يقول للشيء كن فيكون. طب لماذا هذا الإمام لم ينجي نفسه من الموت؟ لماذا لم يكن لروحه كن أو كوني فعودي فترجع؟ لماذا لم يقل ذلك مع أنه هو الذي يقول للشيء كن فيكون؟ علمتم أنها